خايف ليه؟ خايف على ايه؟ خايف ليه وخايف على ايه؟ ما انت عايش ومش عايش. خايف ليه وخايف على ايه؟ ما انت روحك بتطلع من بدنك كل يوم 1000 مرة في طابور العيش والجري والمواصلات في الاتوبيس والبهدلة والمرمطة في عيشتك كل يوم. خايف ليه؟ خايف على النعيم اللي انت فيه؟ ما انت ليك نفس واحدة وبعديها ان شاء الله الجنة. خايف ليه وخايف على ايه؟ ملعون سكوتك، ملعون سكوتك، ملعون جمودك، ملعون جمودك، ملعون الجبن اللي عايش فيه، ملعون الجبن اللي عايش فيه، ملعون برودك. عمال تقول لي وطنية وديمقراطية وبرجوازية واشتراكية. حاسب يا عم، فينك انت يا عم؟ هي الرجولة خلاص بقت كلام وشعارات. انا بسألك انت فين يا عم؟ فين رجولتك يا اخونا؟ ولا ماتت في الحرب من زمان ونكبر عليها 4 ونغسل ايدينا كمان؟ ولا راح زمانها؟ انت يا ابني، انت يا ابني، انت يا ابني فوق، اختك هناك في الاسر مسجونة. يا ابني فوق، اختك هناك تحت قبو الكنيسة مطحونة، تصرخ تصرخ كأن اسمع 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 وركز معايا، صوتها سامع، بكائها سامع، أنينها سامع، بتكلمك بتندهلك، تقولك أخويا، بتقولك أختي. مش انتم مسلمين؟ مش دعتوني لهذا الدين؟ هتتخلوا عني؟ لا ما ظنش. انا برضو مسلمة. مش انت مسلم؟ مش انت مسلمة؟ مش هي اختك كاميليا؟ كاميليا بتبكي، بتبكي دم. فينك اخي؟ انا هنا في غربتي في لوعتي. رأيت ما فعلوا بي؟ حلقوا شعري، قلعوا اظافري، حتى جسدي ما تركوه بل نهشوه. وانت لسه بتفكر ينفع تحررني ولا ما ينفعش؟ مش انا اختك ومسلمة؟ انا كمال يا اختك. اسرع، الكفرة بيعذبوني وعلى الصليب بيرموني. نفسي اسمع القرآن افضل عندي من سجع الكهان. نفسي اسير البس حجابي، فاكر فاكر صورتي بنقابي؟ فاكرها؟ نفسي اصلي العيد، اسلمت وما لحقتش العيد. اول عيد كان ليا كنت جوه زنزانتي، جوه سجن كبير سوره عالي، حراس ومسكين الصلبان، اسوار عاليه ونفوس واطيه. اكرهوني، اكرهوني على الكفر اكراه. وانت لسه خايف اتحرك؟ الحقني، مش انا عرضك، مش انا اختك،
الأساوسة مستمرين في تعذيبي، فاكرين هيرجعوني. مش راجعة لصليبكم، مش راجعة، مش راجعة للرشم والخرافات، مش راجعة. أنا شفت النور بعيني وعيني حست بيه، وفي ليل الظلمة بستنى الفجر ونوره بناديه. مفيش رجوع، اسلامي في دمي. اسمعها كويس بقولها لك، اسلامي في دمي. واخواني خرجوا في الوقفات من اجلي، لن اخذلهم ولن يخذلوني، لن اخذلهم ولن يخذلوني. انا مسلمة، انا مسلمة حتى الموت، انا مسلمة.